السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بلوفر جميل جدا زي ما احنا شايفين بأكمام غرزة الفشارة. تعالوا بينا نعرف الأدوات والخطوات. الأدوات اللي احنا استخدمنا إليزا بيركم كلاسيك. رقم الشلة 510. استخدمت مع الخيط إبرة رقم 5 للبلوفر، وإبرة رقم 4 لغرزة الرقبة والإسورة والكمر للبلوفر. واستخدمت المازورة للقياس. طبعا زي ما احنا شايفين البلوفر بتاعنا بصدر مربع، فاحنا اشتغلنا من فوق لتحت. عندي هنا الإسورة اللي هي غرزة البليسيه زي ما احنا شايفين، هنشتغلها برضو من فوق لتحت، مش هنشتغل العمود الأمامي والعمود الخلفي. نفس الكلام الكمر اشتغلناه برضو غرزة البليسيه بنفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في الإسورة بإبرة رقم 4. وتعالوا بينا نتابع باقي الخطوات. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. زي ما احنا شايفين كده سمول وميديوم، مقاس سمول وميديوم. هنشتغل بإبرة رقم 5، هنعمل 68 سلسلة. هنحدد 23 غرزة للظهر و23 غرزة للصدر تسع غرز على كل كتف. وطبعا الغرز اللي على الزوايا يعني عندنا 4 غرز للزوايا. هتتقسم ازاي؟ هنوصل لحد 38 سنتي، الجزء ده لحد 38 سنتي. وبعد كده هنشبك ناحية الإبط من 4 ل5 غرز، طبعا على حسب وسع الصدر. فعندي هنا سمول ممكن نوصل ل 42 أو 44 على حسب الوسع اللي انت عايزاه. عندي هنا ميديم هنوصل لحد 42. بعد كده هنعمل سلاسل برضو من الناحيتين من 4 ل5 سلاسل لحد ما نوصل عند 46 أو 48 على حسب برضو وسع الصدر اللي انتي محتاجاه. عندي هنا طول حردة الإبط من 17 ل 19 سنتي. مقاس لارج ويكس لارج اللي احنا عملناه في الفيديو. عندي هنا برضو هنشتغل بإبرة رقم 5. عندي طول حردة الإبط من 19 ل 21، طبعا 21 اللي هو لإكس لارج و19 اللارج. وعندي ال20 لو انت حابة انك تزودي او تقللي. طبعا ابتدينا ب76 غرزة وقسمناهم زي ما احنا عملناهم في الفيديو بالظبط. عندي هنا هنوصل ل48 او 49 على حسب برضو الصدر الفعلي، دوران الصدر الفعلي او نص دوران الصدر الفعلي. بعد كده بنعمل سلاسل على الجنبين من 4 ل5 سلاسل لحد ما نوصل عند 51 سنتي ل 53 سنتي. عندي هنا اكس لارج هنوصل ل50 سنتي. احنا عملنا 16 دور. طبعا انت عايزه تزودي او تقللي على حسب المقاس اللي انت هتشتغليه على الشخص نفسه. هنوصل عند 50 سنتي، وبعد ما نعمل السلاسل هنوصل ل 54 او 56 سنتي برضو على حسب الوسع اللي انت محتاجاه لدوران الصدر. اخر مقاسين اللي هو 2 اكس لارج و3 اكس لارج زي ما احنا شايفين نفس الكلام. 2 اكس لارج هنوصل عند 57 سنتي و3 اكس لارج هنوصل عند 63 سنتي. ودي مقاسات ال2 اكس ودي مقاسات ال3 اكس. هنبتدي بكام سلسلة؟ هنبتدي ب84 سلسلة، 27 للصدر و27 للظهر و13 على كل كتف. وما ننساش الاربع غرز اللي متحددة للزوايا. عندي هنا طول حردة الإبط من 21 ل 23 سنتي. زي ما احنا شايفين كده البداية بتاعتنا 76 سلسلة. 76 سلسلة. طبعا بتعملي السلاسل وبتلفيها حوالين الراس. بعد كده
بنعدل السلاسل بالطريقة دي، وناخد آخر غرزة مع أول غرزة بالشكل ده، وبناخد منزلقة. بعد كده هنرتفع سلسلة واحدة بس، وفي نفس المكان هنشتغل نص عمود، وفي كل غرزة هنشتغل نص عمود. يبقى المجموع في نهاية السلاسل 76 نص عمود. طبعا بنعد السلاسل كويس علشان نقدر نقسمها بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده، احنا قسمنا ال76 غرزة، 25 للظهر و25 للصدر و11 على كل كتف. وعندي هنا في كل جنب خصصت سلسلة واحدة، وعملنا فيها طبعا النص عمود. دي كده تقسيمة السطر. فأنا كده في نهاية السطر هقفل في أول غرزة احنا اشتغلناها بمنزلقة بالشكل ده. طبعا بنعد الغرز بتاعتنا، بنرتفع سلسلة ونلف الشغل. احنا شغلنا كله هيبقى مرة وش ومرة ظهر. هشتغل في نفس المكان اللي ارتفعت فيه السلسلة، هشتغل نص عمود. احنا قلنا 25 غرزة في الظهر و25 زيهم في الصدر، فدي الغرزة اللي في النص. فهعمل هنا 12 نص عمود وهنا 12 نص عمود، وهسيب الغرزة دي هي اللي في النص بالشكل ده. هشتغل لحد ما اوصل عند اول زاوية كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. احنا قلنا اول نص عمود اللي هو في النص، بعد كده 12 نص عمود، يبقى المجموع 13. هاجي هنا في الغرزة دي وهشتغل فيها الزاوية، يبقى نص عمود وبعدين سلسلة وفي نفس المكان نص عمود. بعد كده هشتغل الكتف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. الزاوية التانية نص عمود وبعدين سلسلة ونص عمود في نفس المكان، يبقى كده الزاوية التانية. بعد كده هنعمل 25 نص عمود في الصدر، يبقى كده ناحية الصدر. أكمل وارجع لكم. أنا كده خلصت ال25 اللي على الصدر. هاجي في الغرزة دي واشتغل الزاوية التالتة نص عمود سلسلة ونص عمود في نفس المكان. بعد كده الكتف التاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. الزاوية الرابعة هشتغل نص عمود سلسلة نص عمود في نفس المكان. عندي هنا بقى ال12 نص عمود اللي هما هنقفل بيهم الظهر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. عندي هنا 12 غرزة وعندي هنا 13 غرزة، يبقى المجموع 25 غرزة. هقفل بقى
في اول غرزة احنا اشتغلناها بمنزلقة، وارتفع سلسلة والف الشغل، وهشتغل في نفس المكان غرزة نص عمود. يبقى برتفع سلسلة وفي نفس المكان بشتغل نص عمود. بعد كده هشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما اوصل عند الزاوية، وهشتغل نص عمود سلسلة نص عمود. هكمل وارجع لكم. وصلنا عند الزاوية زي ما احنا شايفين. هشتغل فوق الضلع الاول هشتغل نص عمود، وعندي جوه الزاوية هشتغل نص عمود سلسلة نص عمود. هاجي هنا في الضلع التاني واشتغل نص عمود بالشكل ده. اوعي تتلخبطي وتشتغلي في السلسلة وتفتكري ان ده هو النص عمود. النص عمود اهو اللي هو الضلع التاني. ممكن برضو تعدي الغرز عشان تتأكدي. بعد كده هشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما اوصل عند الزاوية. وصلت عند الزاوية التانية وهشتغل غرزة نص عمود فوق اول ضلع زي ما احنا شايفين كده، وجوه الزاوية هشتغل نص عمود سلسلة نص عمود. وعندي هنا الضلع التاني نص عمود هشتغل فوقه نص عمود. انا عندي هنا ال11 نص عمود اللي كانوا على الكتف اصبحوا في السطر ده 13، لان احنا بنعمل تزايد بالزاوية. يعني عندي هنا الزاوية في ضلع هنا وضلع هنا، فكل سطر هنزود غرزتين بسبب الزوايا. عندي نفس الكلام الصدر، احنا ابتدينا ب25، السطر اللي بعده هيبقى 27، فاحنا بنزود غرزتين كل ما بنرتفع بسبب الزوايا. بعد كده هنشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما نوصل عند الزاوية بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر وهشتغل اخر غرزة زي ما احنا شايفين كده. ما نشتغلش في الغرزة دي لان دي المنزلقة بتاعت السطر اللي قبله. بعد كده هنقفل في اول غرزة احنا اشتغلناها. بنعد طبعا لو انت مبتدئة بتعدي الغرز بتاع كل سطر علشان تتأكدي ان الغرز مش زيادة او ناقصة. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، وفي نفس المكان هناخد نص عمود. بعد كده نشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما نوصل عند الزاوية. طريقة سهلة وبسيطة جدا في الصدر المستطيل. بالشكل ده. نص عمود فوق كل نص عمود. وصلت عند الزاوية هشتغل فوق اول ضلع نص عمود، وجوه الزاوية هشتغل نص عمود سلسلة نص عمود في نفس المكان. بعد كده بشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما اوصل برضو عند الزاوية التانية واشتغل الزاوية. زي ما احنا شايفين كده ده الصدر المستطيل بتاعنا. احنا في السطر ده اصبح عندنا في الظهر 29 نص عمود، وفي الامام برضو 29 نص عمود، وعلى كل كتف 15 نص عمود. يبقى كان عندي 11، بعد كده 13، بعد كده 15. طبعا الزاوية زي ما احنا شايفين قلنا ان احنا بنشتغل في كل زاوية نص عمود سلسلة نص عمود. دلوقتي هنقفل مع بعض السطر. زي ما احنا شايفين كده هشتغل اخر نص عمود واقفل في اول غرزة بالشكل ده، وارتفع سلسلة والف الشغل، وهشتغل نص عمود في نفس المكان. بعد كده بنشتغل نص عمود فوق كل نص عمود لحد ما نوصل عند الزاوية، ونشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها قبل كده. انا هشتغل 16 سطر وارجع لكم. طبعا بنحسب ال 16 سطر باول سطر احنا اشتغلناه اللي هو السطر النص عمود. اكمل وارجع لكم.
زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 16 سطر. ادي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. كده عملنا 16 سطر. بعد كده عملنا 4 سلاسل ناحية الإبط، 4 سلاسل ناحية الإبط تاني علشان نمسك الناحيتين ببعض. بعد كده نزلنا 32 سطر، 32 سطر. طبعا انت عايزة تطولي عن كده او تقصري عن كده، طبعا ده بيرجع لك. بعد كده عملنا الكمر اللي احنا شايفينه ده، هنعمله مع بعض في الرقبة علشان نتعلم مع بعض ازاي نعمل الكمر بعد نهاية البلوفر. دلوقتي هنعمل مع بعض الأكمام. قبل ما نعمل الأكمام هنقيس مع بعض نص دوران الصدر. أنا عندي هنا نص دوران الصدر 54 سنتي، 54 سنتي. طبعا احنا اشتغلنا البلوفر بإبرة رقم 5، البلوفر بإبرة رقم 5، وغرز البليسيه اشتغلتها بإبرة رقم 4، بإبرة رقم 4. وزي ما احنا شايفين برضو في ظهر البلوزة ده خط البداية والنهاية زي ما احنا شايفين كده، ده خط البداية والنهاية. علشان اشتغلنا مرة وش ومرة ظهر. ودلوقتي هنعمل مع بعض الأكمام. دلوقتي هنيجي هنا تحت الإبط، أنا عندي هنا 4 غرز اللي احنا اشتغلناهم زي ما احنا شايفين كده، وعندي هنا غرزة من الجنب ده، فهاجي هنا في الغرزة اللي في النص واشبك الخيط. احنا عملنا 4 غرز تحت الإبط، فهاجي بالشكل ده وارتفع سلسلة واخد في نفس المكان غرزة نص عمود، وفوق كل غرزة هاخد غرزة نص عمود، وعندي في الفراغ ده هاخد نص عمود، وفي الفراغ اللي جنبه هاخد نص عمود. عندي دلوقتي الغرز ظهرت عندي، فهشتغل فوق كل غرزة هشتغل غرزة نص عمود، وهشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، وعندي هنا في الزاوية هاخد نص عمود، وعندي في الفراغ ده هاخد نص عمود، وعندي هنا في غرزتين نص عمود، هشتغل غرزة نص عمود فوق كل غرزة، وهقفل في أول غرزة بمنزلق بالشكل ده، وارتفع سلسلة والف الشغل. بالشكل ده، وهشتغل غرزة نص عمود في أول غرزة زي ما احنا شايفين كده. الغرز ظهرت عندي، فهشتغل غرزة نص عمود فوق كل غرزة لحد ما نوصل لنهاية السطر بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر، وعندي آخر غرزتين هشتغل تناقص بالشكل ده، وادخل اخد الغرزة اللي بعدها. هيبقى عندي 4 حلقات على الإبرة، اخدهم في حلقة واحدة، واقفل في أول غرزة احنا اشتغلناها في أول السطر بمنزلقة، وارتفع سلسلة
والف الشغل. يبقى كده بعمل سطر من غير تناقص وسطر تناقص. هشتغل في اول غرزة نص عمود، وفوق كل غرزة هشتغل نص عمود لنهاية السطر. السطر ده مفيهوش تناقص، السطر اللي بعده هيبقى فيه تناقص. انا كده وصلت لنهاية السطر، وهقفل في اول غرزة بمنزلقة بالشكل ده، وارتفع السلسلة والف الشغل. واشتغل في اول غرزة نص عمود، وفوق كل غرزة نص عمود. ممكن تعملي التناقص في اول السطر او في اخر السطر. وصلت لنهاية السطر ومعانا اخر غرزتين هنشتغل تناقص. هدخل في اول غرزة ويبقى عندي 3 حلقات. ممكن نعمل كده يبقى معانا 5 حلقات وناخدهم في حلقة واحدة، وممكن نعمل زي ما وريتك في المرة اللي فاتت. هنشتغل بالطريقة دي وهناخدهم في حلقة واحدة، وهنقفل في اول غرزة بمنزلقة. هنكرر الخطوات دي 6 مرات، 6 تناقص، سطر من غير تناقص وسطر تناقص. طبعا انت عايزة تزودي عدد سطور التناقص، ده طبعا بيرجع لحجم دوران الدراع. هكمل وارجع له. زي ما احنا شايفين كده انا فضلت اشتغل سطور التناقص تقريبا من 6 ل 7 سطور تناقص. اصبح عندي عدد الغرز 42 غرزة، 42 غرزة. فاحنا دلوقتي هنعمل السطر ده. فعلشان نحدد عدد غرز الفشارة فلازم نقسم العدد ده على رقم يقبل القسمة على 7، لان انا عندي 42 غرزة، فاقسم ال 42 غرزة على 6. فهشتغل اول غرزة نص عمود، التانية نص عمود، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، رقم 7 هشتغل غرزة الفشارة، عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. 5 عواميد في نفس المكان. فهاجي هنا في اول غرزة واسحب السلسلة بالشكل ده، كده اصبح عندي غرزة الفشار. هاجي في الغرزة اللي بعدها واخد نص عمود، كده 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. في الغرزة رقم 7 هشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5. واجي هنا في اول غرزة واسحب الخيط بالشكل ده، كده اصبح غرزة الفشارة باينة. انا قلتلك ان احنا كان عندنا 42 غرزة، فلو انت عندك 48 غرزة هتقسمي على 6 هيبقى في الغرزة رقم 8 هي غرزة الفشارة. طب لو طلع عندك 54 يبقى هنقسم برضو 54 على 6 يبقى في الغرزة رقم 9 هنعمل غرزة الفشارة. فعلى حسب الغرز اللي هتطلع لك، ممكن يطلع لك 45 عدد يقبل الاسم على 5، يبقى 45 على 5 برضو في الغرزة رقم 9 هنعمل غرزة الفشارة. فهشتغل نص عمود وهكرر الخطوات اللي احنا عملناها. هنشتغل 6 نص عمود، وبعدين في الغرزة رقم 7 هنشتغل 5 عمود بلف. وصلت لنهاية السطر وهشتغل آخر غرزة فشارة في آخر غرزة، 1
2 3 4 5. وهاجي هنا في اول غرزة من العواميد واسحب الخيط، يبقى عندي اخر فشارة هقفل في اول غرزة نص عمود احنا اشتغلناها في السطر، وهرتفع سلسلة. احنا كده اصبح عندنا 6 فشارات، 1 2 3 4 5 6 زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هنقلب الشغل وهشتغل نص عمود فوق كل غرزة زي ما احنا شايفين كده. فوق كل غرزة هنشتغل نص عمود، وبنعد الغرز بتاعتنا علشان نتأكد ان هما 42 غرزة. طبعا اللي بيشتغل بخيط مختلف مش هيطلع طبعا معاه 42 غرزة، ممكن يطلع معاه اقل او ازيد. فاحنا بنعد الغرز علشان نتأكد ان الشغل بتاعنا مظبوط زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت سطر نص عمود وعديت الغرز لقيتهم 42 غرزة. هنشتغل كمان سطر نص عمود، 1 2 3. هشتغل السطر كله نص عمود واعمل كمان سطر ظهر برضو كله نص عمود وارجع له. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 3 سطور، سطر ظهر وسطر وش وسطر ظهر. دلوقتي هنعمل غرز الفشارة. هنشتغل اول غرزة نص عمود، التانية نص عمود، التالتة نص عمود، الرابعة هنشتغل غرزة فشارة، 1 2 3 4 5. وهاجي هنا في اول غرزة واسحب الخيط بمنزلق بالشكل ده واشتغل نص عمود كده، 1 2 3 4 5 6. واجي هنا في الغرزة رقم 7 اشتغل 1 2 3 4 5. واجي هنا في اول عمود واسحب الخيط بمنزلق واشتغل نص عمود، 1 2 3 4 5 6. والغرزة رقم 7 اشتغل 1 2 3 4 5 غرزة فشار بالشكل ده. يبقى 6 غرز نص عمود، وفي الغرزة رقم 7 غرزة الفشار. كمل وارجع له. وصلنا لنهاية السطر. احنا ابتدينا 3 نص عمود وهننهي ب3 نص عمود، 1 2 3. وهقفل في اول غرزة نص عمود بمنزلق. يبقى كده اصبح عندي 6 غرز نص عمود. احنا عملنا السطر ده مختلف ازاي او ليه؟ علشان غرز الفشارة تبقى بالطريقة دي، يبقى في غرزة فشارة ما بين اللي هنا واللي هنا، بين غرزة، وفي غرزة فشارة بين الغرزة دي والغرزة دي. بعد كده هنعمل كمان سطر نص عمود ظهر، وهنعد برضو الغرز بتاعتنا وارجع لكم. احنا كده خلصنا السطر وعملنا سطر نص عمود في الظهر، في ظهر الكم زي ما احنا شايفين كده، وعديت الغرز برضو لقيتهم 42 غرزة. السطر ده هو تكرار لسطر غرز الفشارة اللي احنا عملناها في اول
سطر فشار. فهاجي هنا بعد ما ارتفعت سلسلة هاجي في أول غرزة هاخد نص عمود، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، والغرزة رقم 7 هشتغل غرزة فشار. 1 2 3 4 5. واجي هنا في أول عمود واسحب الخيط بمنزلقة بالشكل ده. أهم حاجة واحنا بنشتغل إن الغرز الفشارة تبقى متوسطنة، يعني بين الغرزتين بالشكل ده، ودي نفس الكلام هتبقى بين الغرزتين زي ما احنا شايفين كده، نوسطن الشغل. أكمل وارجع له. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر واخر غرزة فشارة، وهقفل هنا في اول غرزة نص عمود بمنزلقة وارتفع سلسلة واقلب الشغل وهشتغل سطر نص عمود. برضو نعد الغرز بتاعتنا. احنا كده خلصنا سطر النص عمود وعدينا الغرز بتاعتنا، طلعوا 42 غرزة. السطر ده مختلف، هشتغل اول غرزة نص عمود طبعا بعد ما ارتفعنا سلسلة، الغرزة التانية نص عمود، التالتة فشار. 1 2 3 4 5. واجي في اول عمود واسحب الخيط بمنزلقة، واجي الغرزة اللي بعد كده نص عمود، التانية نص عمود، التالتة فشار. 1 2 3 4 5. واكرر غرزة نص عمود، التانية نص عمود، التالتة فشار. 1 2 3 4 5. واكرر لنهاية السطر بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا سطر الفشارة. طبعا قلنا ان احنا بنعمل غرزتين نص عمود وفي الغرزة الثالثة فشارة، بنكرر الخطوات لحد نهاية السطر. السطر اللي بعد كده عملناه برضو نص عمود من الظهر، احنا برضو بنشتغل مرة وش ومرة ظهر، فاحنا اشتغلنا سطر نص عمود وبرضو بنعد الغرز. السطر اللي بعد كده انا كده ارتفعت سلسلة وهاخد نص عمود، الغرزة اللي بعد كده فشارة. 1 2 3 4 5. وهاجي هنا في اول عمود واسحب الخيط بمنزلقة بالشكل ده. بعد كده هشتغل نص عمود، كمان نص عمود، وفي الغرزة الثالثة فشار. 1 2 3 4 5. واجي هنا في اول عمود واسحب الخيط بمنزلقة بالشكل ده. انا بشتغل بالطريقة دي علشان غرزة الفشارة تبقى بين الغرزتين اللي تحت، تبقى متنصصة بالشكل ده. فانا في نهاية السطر هقفل بغرزة نص عمود لان احنا ابتدينا بغرزة نص عمود واحدة، ففي نهاية السطر هنعمل فشارة وبعدين نص عمود. هاجي هنا واخد نص عمود، كمان نص عمود، واشتغل فشار. 1 2 3 4 5 بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهاخد اخر نص عمود واقفل في اول غرزة نص عمود بمنزلقة. يبقى عندي هنا 2 نص عمود
وبعدها فشارة وقبلها فشار. بعد كده هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وهنشتغل نص عمود فوق كل غرزة. اكمل وارجع له. احنا كده خلصنا السطر نص عمود وارتفعنا سلسلة. هنيجي ناخد في اول غرزة نص عمود، التانية نص عمود، التالتة غرزة فشار، 1 2 3 4 5 بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا ادي السطر الاول، التاني، التالت، الرابع من سطور الفشار. يبقى ده السطر الاول، ده السطر التاني، ده السطر التالت، ده السطر الرابع. احنا بعد كده بنكرر السطر الرابع والخامس، الرابع والخامس. فالسطر اللي احنا بنعمله ده هو تكرار للسطر الرابع، وبعد كده هنكرر السطر الخامس. فبنعمل سطر فشارة وسطر نص عمود، سطر فشارة وسطر نص عمود. يبقى بعد كده هنكرر السطرين دول، الرابع والخامس، بالشكل ده. بعد كده هناخد نص عمود، كمان نص عمود، غرزة فشار، 1 2 3 4 5. وقلتلك ان ده تكرار للسطر الرابع اللي هو ده. بعد ما نخلص السطر ده هنعمل سطر نص عمود من الظهر طبعا. بعد كده هنكرر السطر الخامس ونكرر لحد ما توصلي عند الطول المناسب للكم. زي ما احنا شايفين كده ده السطر الاول، التاني، التالت، الرابع. وقلنا ان احنا بنكرر السطر الرابع والخامس، الرابع والخامس، الرابع والخامس، الرابع والخامس. فاحنا عملنا كام سطر من سطور الرابع والخامس؟ ادي 1 2 3 4. انت عايزة تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. بعد كده هنيجي نعمل غرز البليسيه في الكم. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت من اول السطر الدور الرابع اللي هو غرزة الفشارة. احنا قلنا ان ده الاول، التاني، التالت، الرابع، وبعد كده بنكرر الرابع والخامس. انا كده عملت 16 سطر ب8 صفوف. ادي كده الصف الاول، طبعا سطر الفشارة مع سطر اللي احنا بنعمله في الظهر اللي هو سطر النص عمود، بعدين سطر فشارة، سطر نص عمود. كده 16 سطر ب8 صفوف زي ما احنا شايفين كده. واخر سطر احنا اشتغلناه نص عمود. بعد كده هنشتغل بإبرة رقم 4. احنا اوريدي اشتغلنا سلسلة. هنيجي هنا ناخد غرزة حشو، اول غرزة حشو في السطر، بعد كده التاني والتالت تناقص، غرزة حشو، بعدين هناخد التاني والتالت تناقص، كمان مرة غرزة حشو وناخد التاني والتالت تناقص. هنكرر الطريقة دي لنهاية السطر. انا هوريكم الناحية التانية اللي هي الكم التاني. احنا بنعمل التناقص على اساس ايه؟ احنا بنعمل التناقص على اساس دخلة كف الايد للاسورة، بحيث ان كف الايد يبقى داخل او خارج بسهولة بالشكل ده. احنا كده عملنا سطر تناقص. السطر اللي بعد كده احنا ارتفعنا سلسلة، هناخد حشو وهنشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو، فوق كل غرزة غرزة حشو.
كمل وارجع لكم. انا كده خلصت السطر وعملت غرزة حشو فوق كل غرزة وقفلت بمنزلقة. دلوقتي هرتفع علشان نعمل الاسواق. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. الغرزة رقم 13 دي سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين كده. هنشتغل غرزة حشو في الغرزة رقم 12 كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى كده 12 غرزة حشو. بعد كده احنا اشتغلنا في الغرزة دي اللي هي البداية بتاعتنا. هنيجي في الغرزة التانية وناخد منزلقة، في الغرزة التالتة وناخد منزلقة بالشكل ده. وعلشان ما نتلخبطش هنجيب ماركر ونحطه في الغرزة دي، وهقول لكم ليه. هنلف الشغل بالطريقة دي. انا عندي غرز الحشو اهي، هاجي في اول غرزة زي ما احنا شايفين كده وهشتغل في الحلقة الخلفية. اول غرزة هشتغل في الحلقة الخلفية كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. واخر غرزة هشتغل تحت الحلقتين 12. هرتفع سلسلة والف الشغل، وعندي هنا في الحلقة الخلفية، الحلقة الخلفية هشتغل فيها غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. زي ما احنا شايفين كده. ليه حطيت الماركر؟ علشان ما نتلخبطش ونيجي نبتدي في الغرزة دي. عندي هنا الماركر عشان ينبهني. فهشتغل في الغرزة اللي بعدها، هدخل وياخد منزلقة، الغرزة اللي بعدها كمان منزلقة، وبرضو علشان انبه نفسي برضو بحط الماركر في الغرزة دي. بعد كده الف الشغل. عندي هنا اول غرزة في الحلقة الامامية والخلفية، هشتغل في الحلقة الخلفية. اول غرزة حشو، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، الثامنة، التاسعة، العشرة، ال11، ال12. يبقى كده عندي 12 غرزة حشو، وهشتغل بالطريقة دي رايح جاي لحد ما اوصل عند نهاية السطر في الاسورة. بعد كده
لحد ما اوصل لنهاية السطر. بعد كده بنخيط الطرفين اللي هو اخر طرف واول طرف، هنخيطهم ببعض بحيث انها تطلع بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الاسورة، بتبقى بالشكل ده. بنجيب المقص نقص جزء من الخيط، ممكن تخيطي الجزء ده بغرزة منزلقة او بغرزة حشو، وممكن تخيطيه بالابرة زي ما احنا هنعمل. بس هنقلب البلوفر على ظهره علشان نخيط من الداخل. انا هقلب البلوفر بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده، وهاخد غرزة قصاد غرزة بالشكل ده كده، غرزة قصاد غرزة. بالشكل ده كده، واكمل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده ده شكل الكم بتاعنا. ونصيحة مني، ما تقفليش او ما تخيطيش الاسورة الا لما تتأكدي انها مظبوطة وما تبقاش ضيقة ولا واسعة. زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين كده الكم بيكون خلص معانا، ونفس خطوات الاسورة هي نفس خطوات الكمر، بس الكمر ما عملناش سطر التناقص. فاحنا بنشتغل سطر نص عمود، والسطر الحشو طبعا ده اختياري، عايزة تعمليه او ما تعملوش طبعا ده بيرجع لك. بعد كده بنعمل ال 13 سلسلة، وبعد كده السطر اللي بعده 12 غرزة حشو. دلوقتي بقى هنعمل مع بعض الرقبة. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت سطر حشو داير ما يدور حوالين الرقبة. فوق كل غرزة اشتغلت غرزة حشو. دلوقتي هنعمل غرز البليسيه بتاعتنا. هنرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9. عندي هنا 9 سلاسل ب8 غرز حشو. هاجي هنا في الغرزة رقم 8 واخد حشو، رقم 7، رقم 6، رقم 5، 4، 3، 2، 1. كده 8 غرز حشو. طبعا انت عايزة تطولي عن كده او تقصري عن كده طبعا ده بيرجع لك. هاجي هنا في الغرزة اللي بعد الغرزة اللي احنا اشتغلنا فيها دي اول غرزة. تاني غرزة هناخد منزلقة، تالت غرزة هناخد منزلقة، برضو علشان ما نتلخبطش نحط الماركر بالطريقة دي في الغرزة اللي احنا اشتغلنا فيها غرزة منزلقة. وهنلف الشغل وهناخد اول غرزة حشو، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة بالشكل ده. وهنشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر. نفس الخطوات اللي احنا عملناها في الاسورة هنعملها في الرقبة. زي ما احنا شايفين كده دي لياقة البلوفر، وقفلنا البداية والنهاية من الخلف زي ما عملنا في الاسورة.
وبكده البلوفر بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.